ليلة عيد. الليلة رح نعمل شجرة كبيرة هالقد بليلة الميلاد. أنا كثير بحاجة لكم صراحة. الكل مبسوطين. صوري بكرة لما تفوتوا الشجرة وتحطوا الزينة، بس حالي معكم. بس فرح اشتقت لي كثير، مش باقي لها إلا الذكريات. كل فكري لبس بابا نوال وبده يقدم كادويات للمعازيم اللي عنا، طلع رايح لعند فرح ام عويمات وبناتها. الحلقات الأخيرة من أم البنات هالتلاتة 8:45 المساء على ال MTV.